تحول المشهد لمنظر طبيعي 100%، وكل ده عن طريق الفيري سان بس. انا ما استخدمتش HDRI ولا استخدمت اي حاجة خالص صعبة. بسم الله الرحمن الرحيم. قبل ما نبتدي فيديو النهاردة بعتذر مرة تانية عن التأخير في الفيديوهات. انا كنت ناوية ان انا اشتغل في الفيديو دوت من زمان، بس اللي حصل بقى اني تعبت وكده وجالي كورونا واتأخرت فيه شوية عليكم. فانا بعتذر مرة تانية وبشكر كل اللي دعالي في الكومنتس في البوست اللي انا نزلته، وبشكر كل اللي بعتلي رسائل على الصفحة على الفيسبوك للاطمئنان عليا. بشكركم جدا من كل قلبي بصراحة. الحمد لله أنا بخير دلوقتي، يعني أحسن من فترة، من أسبوع كده شوية. والنهاردة هنعمل بس فيديو صغير كده مع بعض، هنتكلم عن جزئية من التحديثات اللي موجودة في الفيري 6. جزئية واحدة بس هنتكلم عنها، اللي هي بتاعة التعديل اللي حصل في الفيري سان، ان احنا نقدر ننشئ فيها مجموعة من الكلاودز زي في الصورة اللي قدامنا دي. طيب انا نحاول ان احنا نعمل محاكاة للمشهد اللي قدامنا ده، ونجرب نضيف الكلاود للمشهد. تعالوا كده ندخل على ماكس 23. خلونا ممكن هنا نحط فيري بلان، تمام، وممكن نحط له ماتيريال عن طريق الكيس كوزموس. انا كنت محضره الماتيريال دي، كنت عامله لها داونلود. ناخدها دراج كده ونحطها على الفيري بلان، تمام. ممكن كمان هننشئ كاميرا ونحطها كده، ونعمل فيري سان. نحط الصن المرة دي في وش الكاميرا زي ما الصورة كده كانت واضحة قدامنا، تمام. طبعا هنقول له يس، هنحط فيري سكاي، وتعالوا هنا كده نخلي الفيو بورت بتاعنا يبقى شاشتين، واحدة توب وواحدة الكاميرا. خليها ليفت، ممكن نرفع الكاميرا فوق شوية. تمام. وممكن السما اللي قصدي الفيري سان نرفعها برضو كده شوية، وندخل هنا نخلي السايز مالتيبلاير بتاعها 2. خلونا نعمل انتراكتيف ريندر من هنا كده، نشوف الصورة هتطلع ازاي. طيب احنا بنلاحظ ان احنا لما بنيجي نشتغل هنا، مثلا اشتغلت في الليفت، الصورة هنا راحت بتاعة الكاميرا، تمام. فاحنا بندخل على الريندر سيت اب، وبنيجي هنا جنب فيو ان ريندر في الاخر خالص هنلاقي فيه علامة قفل. خلونا هنضغط عليه كده. القفل ده مهمته ايه؟ ان انا لو جيت دلوقتي اشتغلت في اي فيو بورت غير الفيو بورت بتاع الكاميرا، الانتراكتيف ريندر بيفضل زي ما هو شغال على الكاميرا بس، تمام. انا دلوقتي اقدر ان انا احرك الفيري سان من هنا، تمام. كده رفعنا الشمس شوية فوق اهو، اصبح المشهد قدامنا بالشكل ده. طيب تعالوا بقى نشوف احنا ازاي هنضيف الكلاود للسكاي. نضغط هنا
على اعدادات الفيري سان. هننزل تحت شوية هنلاقيهم ضافوا اعدادات جديدة، بارامترز جديدة اسمها كلاودز. بمجرد ما انا افعل الكلاودز اون هبص الاقي ظهر معايا في السماء شوية سحب. بنقدر من خلال الدنسيتي ان احنا نقلل او نزود في الكثافة بتاعة السحب، والفرايتي ممكن ننوع في اشكال السحب برضو، يبقى في تنوع في شكلها. السيراس اماونت دي ممكن بتديني السحب اللي هي البعيدة قوي في السماء، اللي بتعتبر كأنها شكل تشبيحات كده هنشوفها دلوقتي. الارقام الثلاثة اللي قدامنا دول، الثلاث بارامترز دول الارقام بتاعتهم بتتراوح ما بين الزيرو والوان. يعني الدنسيتي هنا الكثافة لو انا خليتها 1 هبص الاقي السحب زادت في السماء، المشهد حتى معايا ضلم شوية. لو انا حبيت اخليها 2 هلاقيها ما بتقبلش الرقم 2، هي بس من 0 ل 1. لو انا خليتها 0 مفيش سحب خالص، لو انا خليتها مثلا نص اصبح كده في عندي سحب. 0.8 مثلا هلاقي مثلا السحب زادت معايا شوية. طيب بالنسبة للفرايتي 0.3 ممكن اخليها مثلا 0.5. خلينا نرجع دي 0.5 كده. هنلاقي فيه هنا تنوع في اشكال السحب زي ما احنا شايفين اهو. ممكن برضو نخليها 0.5 كفاية. تمام. نيجي بقى عند سيراس اماونت ممكن نخليه 0.5، فنلاقي ان في حاجة بسيطة كده ظهرت، ممكن نخليها 1 عشان تبان اكتر. شايفين هنا معايا الجزء ده السحب اللي هي الصغيرة جدا اللي من بعيد. تمام. ممكن بنعمل اوفست في اتجاه الاكس، مثلا لو حبيت ان انا احركه في اتجاه الاكس 10 مثلا متر، في اتجاه الواي مثلا. الارتفاع برضو ممكن نغير في الهايت، ممكن نخليه مثلا 5000. نلاقي السحب اترفعت معايا لفوق اهي زي ما احنا شايفين. ممكن ساعتها نقلل الكثافة دي نخليها 0.2، نرجعها تاني 0.5، ونرجع دي 1000 تاني. وتعالوا كده نشوف السكنس دي. السكنس دي السمك بتاع السحب، يعني ممكن نخليها 1000. هنبص نلاقيها بقت سميكة شوية زي ما احنا شايفين كده. نرجعها تاني 500. ممكن نعمل اوفست في اتجاه الاكس تاني لحد ما نظبط الصورة بتاعتنا. زي ما احنا شايفين كده بتتحرك معانا السحب. تمام. اذا انا كده قدرت ان انا اضيف للسكاي بتاعتي السحب. دي حاجة ممكن تفيدني بايه؟ دي حاجة ممكن تغنيني عن ال HDRI. تمام. في كمان ميزة جميلة قوي. انا دلوقتي لو جيت لو جيت على الفيري سان ونزلتها كده شوية، هنبص نلاقي ان الشمس بقت اشبه بوقت الغروب. شايفين الصورة اتحولت بقت ايه؟ كمان شكل لون السماء اتغير، زائد كمان لون الشمس بالإضاءة بتاعتها، زائد كمان السحب خدت لون زي أصفر. تمام. إذن هي بتتبع لمكان الفيري سان. خلينا نشوف الصورة كده في النهاية هتبقى عاملة ازاي. تحول المشهد لمنظر طبيعي 100%، وكل ده عن طريق الفيري سان بس. انا ما استخدمتش HDRI ولا استخدمت اي حاجة خالص صعبة. حكاية بمنتهى البساطة سهلة جدا. بنقدر ان احنا نعمل كمية السحب اللي احنا عايزينها، نقدر نشكل في شكل السماء، نقدر مع حركة الفيري سان
سواء ان انا رفعتها خليت مشهد نهاري في الظهر مثلا، او نزلت الفيري صن خليت المشهد وقت الغروب، بتديني النتيجة زي ما احنا شايفين كده بالظبط. تمام. ممكن ننزل الصن شوية كمان، كل ما هننزلها تحت اكتر كل ما هنيجي وقت الغروب اكتر. لو انا دلوقتي جربت اعمل اوفست بحيث ان انا احرك السما شوية، احرك السحب، ده كده بالنسبة للتعديل بتاع الفيري سن، وإضافة الكلاود لمجموعة البارامترز بتاعتها.